السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ وحشوني من الفيديو اللي فات. يا رب تكونوا كويسين كده واخباركم سعيده، وكل سنه وانتم طيبين بمناسبه المولد النبوي الشريف. على فكره لسه في حاجات كتير ما عملناش. عايزه بس اطلب منكم طلب صغنطوط كده. اي حد ان شاء الله باذن الله يعمل وصفه من وصفاتي يا ريت يصورها ويبعتها لي، وانا انزل التطبيقات بتاعتكم باسمكم. هتكون حاجه حلوه وهيكون تفاعل حلو قوي. بصوا بقى، قبل ما اتكلم انا عايزه اوريكم الجمال عامل ازاي. بصوا والله الكاميرا ظلماه، يعني تصديفه ولون وريحه. على فكره ريحته حلوه جدا جدا جدا، وانا لسه ما حطيتش العطر. انا هحط العطر بتاعي، هحطه بريحه التفاح عشان اللون يمشي شويه. دول 5 لتر برسيل جل او اريال جل، يعني المهم مسحوق جل للغسالات الاوتوماتيك. بصوا عامل ازاي، بصوا القوام بتاعه ما شاء الله تبارك الله بسم تحفة. الله والحمد لله طب والصلاة احنا والسلام عايزين بقى على نعرف رسول الله. الحاجات الحلوة بقى والجميلة ديت عملناها ازاي. هندخل على الفيديو أعوذ ونتفرج عليه الأحلى. بالله إن من عجبنا الفيديو الشيطان لايك وشير وسبسكرايب. باي. الرجيم. نسمي كده حبايبي، نقول بسم الله وعلى بركة الله. طور 3 لتر مية، وطور 15 جرام تايلوس. زي ما اتفقنا كده ندوب، واحنا بندوب نعمل دوامة كده في المية ونبتدي ننزل واحدة واحدة عشان ما يكلكعش مننا. اسفة. شغل الصابون كله بيعتمد على التقليب. ممكن يكون يعني التقليب الاول وبعد كده المقادير او المكونات. بصوا بحاول كده ان انا في حاجات ما برطاش افصلها عشان اوريكي هيبقى شكلها عامل ازاي. كتير بيبقوا عايزين المقادير مكتوبة او المكونات مكتوبة. اوقات كتير ما برطاش اكتبها الا لما يتشاف الفيديو، عشان اهم من المكونات اللي انا بحطها الطريقة التكنيك بتاع الشغل. بصي الحمد لله داب معانا وما كلكعش مننا. بصوا انا بفصل وبقعد كمان اقلب شوية كتار. نخش على تاني حاجة، ويا ريت الشغل بتاعنا يكون بنفس الترتيب. انا عايزة 90 جرام صودا سايلة. طب انا ما عنديش صودا سايلة، عندي صودا قشور، يبقى انا هاخد نص الكمية. يعني ايه؟ يعني 45 جرام من المكونات بتاعتي، يعني هاخد 45 جرام صودا سايلة، وهدوبها في 40 جرام او 45 جرام مية. انا مدوباهم من بدري ومغطياهم عشان مفعولهم ما يروحش، واستنيت لما يبردوا. بسم الله. بصي هتحسي ان الخليط تقل والقوام بتاعه اختلف شويه. بصوا انا بفطر سايبه كده عشان اخد كل المكونات بتاعتي. اهم حاجه بقى التقليب كويس جدا جدا. بسم الله. بصوا القوام وانتي شغاله هتلاقيه تقل تحت ايدك. المفروض بقى الشغل الصح عشان تجيبي شغل صح، لو بالاخص كمان الشغل ده انت عاملاه تجاري، انا الكلام ده كله المفروض اسيبه نص ساعه يرتاح قبل ما احط السلفونيك. يعني انا المفروض احط السلفونيك بعد نص ساعه. زي 250 جرام سلفونيك. بسم الله. انا حاطه ميزان عشان ما اقعدش افضي من حاجه لحاجه، يعني ربع كيلو. وهقلب بقى المكونات بتاعتي كويس جدا. بصوا ما شاء الله، شايفه تقل ازاي.
المفروض ان انا كان قبل ما احط السلفونيك اسيبه نص ساعة، يعني اسيبه يتفاعل نص ساعة. انا دلوقتي هسيبه ساعة قبل ما اقيس البي اتش بتاعي. ليه بقى؟ اولا هتحطي ايدك هنا هتلاقي سخن، فانا لو قست البي اتش بتاعي اكيد هلاقيه عالي، مش هلاقيه مظبوط معايا خالص. بصوا الصابون ما شاء الله تبارك الله عامل ازاي. بصوا وانتي بتقلبي هتحسي بصهد طالع. فهنسيبه ساعة يرتاح ومكونات كلها تتفاعل مع بعضها عشان يديني شغل كويس ويديني نتيجة احسن. هقلب فيه شوية واسيبه ساعة وبعد كده ارجع لكم. بصوا حبايبي، بعد ما سيبناه ساعة ابتديت اظبط البي اتش بتاعي. انا عايزة البي اتش بتاعي على 8. لو لقيته عالي وابتدى يدخل لي في طرقات الازرق يبقى انا هزوده شوية سلفونيك. لقيته واطي ومديني طرقات الاصفرات هزوده صودا. انا عايزة اللي هي الدرجة الخضراء. بصوا هوريها لكم دلوقتي، ببعد بس الرغوة. شايفة الدرجة دي؟ هي دي الدرجة اللي احنا عايزينها، دي على 8. خلاص كده انا بالنسبة لي قست البي اتش خلاص مفيهوش اي مشكلة. هعمل ايه دلوقتي؟ ابتدي اضيف الاضافات بتاعتي. انا حاطة هنا معايا 75 جرام تكسبون متوباه في لتر مية عادية جدا من الحنفية. بسم الله. عايزه بقى ايه تقليب حلو قوي قوي. عايزه ادمج المكونات دي كلها مع بعض. هتحسي ان هو خف معاكي شويه بس ما تقلقيش. مكون بقى يعني زي ما بيقولوا كده المعلقه السحريه اللي هتعمل مفعول السحر معانا دلوقتي. بصوا حبايبي، ده اكسجين بودر. هاخد منه معلقه. حاطه هنا شويه ميه طبعا مرغيه مطرح التكسبون. بصوا معلقه على قد ال5 كيلو اللي احنا عاملينهم. ادوبهم كويس. اي حاجه هنبتدي نحطها لازم ندوبها كويس. بسم الله. هو ده بقى البرسيل اللي بقوه الاكسجين. تخيلي هيبقى عامل معانا زي الاكسجين، في اللي هو الاكسجين البودر وفي اللي هو السائل. فاحنا حطينا النهارده البودر. حلو جدا جدا جدا. ما شاء الله تبارك الله. طب احنا دلوقتي لو بنتعامل مع غسالة اوتوماتيك هنحط انتي فوم. بنتعامل مع غسالة فوق اوتوماتيك او غسالة عادية او غسيل يدوي لا هنسيبه زي ما هو رغوته حلوة، لا اما هنحط الايه بيبي فور 10 جرام. فانا هحط دلوقتي مانع الرغوة. انا عايزة 10 جرام مانع رغوة. بس مانع الرغوة كده بيبقى شبه الحليب شوية، غير البيبي فور بيبقى لونه مصفر شوية. بصوا الرغوة اللي فوق الوش دلوقتي هتلاقيها ابتدت تختفي معانا. اهم حاجة نقلب كويس جدا جدا. طب احنا بقى ايه عايزين نظبط اللون قبل ما ننزل بالملح بتاعنا. بصوا على فكرة يعني بصوا هو مش خفيف. انا المنتج معايا مش خفيف. وما نفرحش باللزوكة العالية قوي، ممكن فجأة على تاني يوم تلاقيه فصل معاكي. البريري بيبقى لون الاصفر. نحط سنة كمان اصفر. ما تاخدوش في بالكم دي حاجات بتقع. ونحط سنة ازرق.
هنرجع نقول اللون ده اختياري، انت ممكن ما تحطيش اللون ده خالص، يعني ممكن ما تحطيش تركة اللون او تلعبي في الالوان تسيبيه زي ما هو. انا بلعب في الالوان عشان التصوير، ثانيا عشان افرقهم من بعض، ثالثا عشان انا بحب صراحة الالوان. بصينا بالظبط لون البيج، التركة دي تركة البرر حلوة جدا. انا عايزه اوريكي المنتج عامل ازاي قبل ما احط الصابون، عشان حد يقول لا ده خفيف الصابون اللي تقله، لا انا ما شاء الله تبارك الله المنتج معايا قوي جدا، وده لسه شغاله فيه، يعني تاني يوم المنتج المفروض يبان. بصوا انا هنزله على المعلقه فتقله، لو الصابون بتاعي مش تقيل كده مش هنزله من على المعلقه بالطريقه دي. ايه دلوقتي مدوبه طول 5 لتر، فانا مدوبهم 50 جرام ملح، من 50 ل 75 ملح. بصوا شغال، هو اساسا ابتدى يتقل في ايدك، بس ما تلاقيش بقى تقل تقولي الله طب انا زودت ملح كمان. يعني بصوا انا لسه هنا في شويه ملح اهم ما دابوش، بس انا شايفه ما شاء الله تبارك الله. بصي بقى عامل ازاي. طب خلاص يعني هحط، ممكن احط ملح زياده يفصل معايا، اللي بيزيد عن حاجته بيزيد ضده كده. بصي انا مش قادره اقلبه، ما شاء الله تبارك الله. بصي عامل ازاي، يعني انا كمان ممكن اخففه بنريت كمان ميه، اهم حاجه كويس جدا لتر ميه. بصوا هتلاقي الميه فوق الوش ازاي مش راضيه يعني تختلط معاه، من ما شاء الله تبارك الله من تقله. بصوا عامل ازاي ما شاء الله حلو جدا. بصي عامل ازاي، شايفه تقله. طبعا كلنا عارفين وكلكم شطار وعسليات كده وعارفين ان المنتج ما بيبانش دلوقتي، المنتج ابتدي اوريهولك واوريك اللزوج واوريك الشغل بتاعه تاني يوم. تخيلي اما ده التصنيع بتاعه، امال تاني يوم هيبقى عامل ازاي. بصي يعني ممكن اخفه ب2 و3 لتر ميه كمان، بس انا اديكم المنتج تقيل وانتوا بقى خففوه براحتكم، التقل دوت يرجع لك. بص عامل ازاي. هنا هتحطي المادة الحافظة، ممكن تحطي بكرور او فينوكسي، بس انا مش هحط مادة حافظة ان طول 5 لتر مش هيقعطوا معايا، 5 لتر هيقعطوا معايا، حتى يوم كنت هياخد او 2 مش هيقعطوا معاه، مش محتاجة ان انا احط له مادة حافظة. العطر هحطه له تاني يوم. حطي بقى العطر اللي يناسبك، حطي عطر بقى برسيل او اري او اي ريحة تانية، يعني انا ده احط له ريحة التفاح الاخضر عشان ماشي مع لون يبقى حلو جدا جدا جدا. لغايه دلوقتي احنا الوصفه بتاعت الحمد لله خلصت. يا رب وصفه تكون سهله وخفيفه على قلبكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.